السلام عليكم ورحمة الله. في الحصة اللي فات تعرفنا على ليسباس دو ترافاي ديال ادوب بروميير. بدينا كنديرو لامبورطاسيون ديال لي روش ديالنا. تعرفنا على كيلكو بريفيرونس اللي هما بالنسبة ليا مهمين جدا في ادوب بروميير، ان اللي غيخدم في ادوب بروميير يكون كيعرفهم. نظمنا لي روش ديالنا سو فورم دو شوتيي، واليوم قبل ما ندوز لا بارتي دي روشاج je vais faire le point على واحد le panneau un peu spécial sur Adobe Premiere. C'est le panneau اللي سميتو l'explorateur de médias. Et pour rappel, أنا دابا في l'espace de travail اللي سميتو assemblage. Alors هاد l'explorateur de médias كيسمح ليا في وسط Adobe Premiere بلا ما نخرج من Adobe Premiere نمشي نكسبلوري لي دوسي ديالي اللي كاينين في l'ordinateur باش نامبورتي des éléments في البروجي ديالي. Très bien. Alors, les avantages ديال l'explorateur de médias, c'est que أول حاجة إلا لاحظتوا مثلا هنا أنا عندي في l'onglet favori عندي دو دوسيي اللي أنا كنخدم بهم بزاف في هاد الأيام. لو دوسي اللي عندي فيه كاع لي ميديا ديال أدوب بروميير وهاد لو دوسي اللي حنا خدامين به دابا. ألوغ كيفاش كتتم هاد القضية هادي؟ كنمشي لو دوسي ديالي مثلا كنمشي نشوف في لي ديسكتور ديالي فين كاين ان سيغتان دوسيي، وفاش كنلقاه كندير عليه كليك دروا وكنطلب اجوتي او فافوري. كوم سا ما نبقاش اشاك فوا كنقلب، كيولي ساهل عليا انني ديريكتومون فاش ندخل ليكسبورتور دو ميديا نلقى هادوك لي دوسي اللي انا مولف كنخدم بهم. فوالا هنا غادي نلقى بالزربه هادوك لي روش اللي انا مولف كنخدم بهم، ولا عجبتني شي حاجه كندير عليها كليك دروا وكنطلب امبورتي. تري بيان. Alors, c'est un peu spécial parce que ça n'a rien de spécial. On est juste là en train de parcourir nos ruches. عادي داكشي. فين كاينه لا بويسونس ديال هاد لو بانو هذا، فين كاين الأهمية ديال هاد لو بانو. لاحظوا معايا. Alors, غادي نمشي أنا دابا l'explorateur ديالي، يعني le finder sur Mac ولا le post travail ولا l'explorateur de Windows sur un PC Windows. عندي مثلا أنا واحد لو دوسي هنايا غادي نلقاه ici في لي فيشي طرافاي ديال دافينشي في 105. لاحظوا هاد لو دوسي هذا اللي سميتو 105 في وسط منو 3 دوسي، ولا دخلت لان دوسي فيهم كنلقى 2 زوطخ فيشي وما عندي عليهم حتى شي ابيرسو، والماك ديالي ما كيعرفهمش تماما، ما عرفتش كاع شنو هما هادشي. الا طلبت الا درت له دوبل كليك باش نشوف غادي يعطيني بان الفو انستالي شي ابليكاسيون لانه ما عرفهمش تماما هاد لي دو فيشي. Ce sont des fichiers issus d'une caméra Sony RED. لاحظوا la structure de fichier ديال une caméra RED. كتعطينا chaque plan غتعطيه ليا dans un dossier، وفاش كندخل لو دوسي كنلقى دو فيشي اللي هما ماشي دي فيشي habituels. Très bien. Alors نفس هذا الدوسي هذا اللي سميتو 105 غادي نمشي له من ادوب بروميير، وتحديدا غنمشي له من l'explorateur de médias. غادي ندير السميه ديالو سميتو 105، ها هو فيشي دو ترافاي غيدخلني ليه هو هذا لو دوسي 105. ولاحظوا دابا كيفاش غيتعامل معاهم. l'explorateur de médias il a reconnu les fichiers issus ديال كاميرا ريد، وما عطانيش لي دوسيي مي عطاني ديريكتومون لو فيزوال، عطاني لو كونتوني ديال داك لي دوسيي. سي تري براتيك. الوغ هاد l'explorateur de médias عنده لا كاباسيتي انه يعرف جميع انواع لي ميديا issus ديال كاع لي كاميرا اللي كاينين في لو مارشي. سي تري براتيك. الوغ اشاك فوا تدخل الكارت ميموار ديالك تلقى بان لا ستركتور ديال الفيشي ديالك ماشي شي حاجه اوردينير، كتلقى بان لي بلون سو فورم دو دوسيي ودوسيي فوسط دوسيي، تعرف با ا كومبروندر كومون لي جيري. ما تدخلش لهم من l'explorateur ويندوز ولا ما تدخلش لهم من لو فايندر ديالك، اجي دخل لهم من هاد لو بانو في ادوب بروميير اكسبلوراتور دو ميديا. غتلقى بانه رائع في هاد القضيه دي، غيعطيك نيشان لو ريزولتا، غيعطيك هي لي ميديا ديالك تشوفهم. بغيت دابا انك دير كليك دروا امبورتي بيان سور. Je vais supprimer ce plan et on va maintenant commencer notre opération de déruchage. Alors pour rappel, le déruchage, c'est l'opération qui consiste à organiser, à visionner, trier et sélectionner les plans qu'on va utiliser dans notre montage. C'est ça l'opération de déruchage. Et c'est ce qu'on va faire maintenant. Pour dérucher, je vous les options les atteindre à de premier, faites le côté de déruchage. D'abord, je vais venir sur le dossier Lissimito B-roll.
je vais double-cliquer les. Il va s'ouvrir dans un nouvel onglet. L'onglet الأول هنايا عندي le projet ديالي و à côté تحل داك لو شوتي ديالي اللي سميتو بيرول. الطريقة الأولى اللي نقدر نستعملها باش نفيزيوني لو كونتوني دو مي روش ونختار شكون هما اللي زويونين واللي ما زويونينش، هي كنجي فوق ان بلان وبلا ما نكليكي عليه، بلا ما كنسيليكسيوني لو بلان، هي كندوز le pointeur de la souris فوق منه. De gauche à droite كنمشي vers l'avant et de droite à gauche كنreculer en arrière. Et comme ça, je visionne en temps réel le contenu de mes ruches. لاحظوا واحد النقيطة كحلة. Alors ça, c'est la position ديال la tête de lecture ديالي. Voilà, supposons مثلا أنا بغيت le moment اللي كتهز فيه يديها بحال هكا. هنا غندير le raccourci I. I باش كنعلم un point d'entrée. يعني ان هاد لو روش هذا ما بقاش كيبدا من الاول كما تصور، مي ولا كيبدا من داك البلايصه اللي درت فيها انا اي. غادي نزيد نشوف شي شويه بحال هكا، كنقول بان هنا بارك عليا. الوغ بلا ما نكليكي غادي ندير او عاوتاني، ولاحظوا هنا عندي بالزريرق ها هي ان بوتي تري بلو كيعبر ليا على لا دوري جديده ديال هاد لو بلون هذا. هنا ولا كيبدا وهنا كيسالي، وهادشي كله اللي هنايا ما بقيتش غادي نشوف فاش غادي نهبط هاد لو بلون لو مونتاج، ما غنلقاش هادشي، غنلقى جوست هاد لا بارتي اللي اختاريت هي لو بوين دونطري لو بوين دو سورتي ديالي ان اي اوت. الطريقه الثانيه اللي عندنا هي انني كنكليكي، وهاد المره فاش كنكليكي ما بقاش عندي الحق في لو سيرفول، واخا كان سيرفولي سا نا اوكان ايفي. في هاد الحاله كنجي لهنايا لهاد الخطيط الزرق، كاين واحد لو كورسور ها هو، كنكليكي وكنحركو مانيوالمون. وانا عاوتاني دو لا ميم مانيير كنقول بان اي باش انني ناخد هاد الطريف من هنا، اي او وكيسالي هنايا. الوغ يا اما لو سيرفول وبلا ما نكليكي، يا اما نكليكي ونخدم هاد لو كورسور، يا اما لا بوسيبيتي انني نفيزيوني اون طون ريال. يعني مثلا نقدر ناخد هاد لو بلون وندير لا بار ديسباس. الوغ لا بار ديسباس غتسمح ليا نشوف لو كونتوني ديال لو بلون ديالي. ولا بغيت نزيد نشوف شنو عندي، يعني عندي هاد لو كورسور كيسمح ليا نزيد نكبر لي مينياتور ديالي الا بغيت نشوف اون تاي ان بو بلو غروند. الوغ هنا دابا فاش غنكليكي نرجع من الاول، لا بار ديسباس الا كليكيت عليها كدير ليا لا ليكتور، لا ليكتور بلا فيتاس نورمال. فوالا لا بار ديسباس كدير بوز، لا بار ديسباس كدير بلاي. هنا مثلا نقدر نشوف لو مومون بالضبط اللي كيبدا هاد لو ترافلينغ، وغادي ندير اي بور انبوت، وغادي ندير لا بار ديسباس ونبقى كنتفرج حتى كنقول بان لو بلون صافي ما بقاش زوين، وكندير او بور ديتيرميني لو بوين دو سورتي ديالي، يعني لا فان ديال هاد لو بلون هذا. الوغ هادو ثلاثه ديال الحويجات اللي كاينين بور لو ديروشاج وانا باقي في البانو بروجي. طريقه اخرى عاوتاني باش نزيد نختار، غادي نكبر دابا هاد الجهه هادي وغادي ندير دوبل كليك، ان دوبل كليك على شي واحد من لي روج ديالي. فاش كندير عليه دوبل كليك كيتحل ليا في واحد لو مونيتور سميتو لو مونيتور سورس. الوغ لو مونيتور سورس كيعطيني دي زوتي باش نشوف لو كونتوني ديال لي ميديا سورس وكندير فيهم دي موديفيكاسيون افون دو باسي لو مونتاج. اي هنا دابا بحال قلتي عندي ان ايكران ان بو بلو غران، يعني هنا جو بو دوني بلوس ديسباس هنايا وكنشوف beaucoup plus de détails على لو بلون ديالي. نرجع من الاول، وعندي لا بار ديسباس كتسمح لي ندير بلاي و بوز، عندي لو راكورسي اي باش ندير انبوت، اي او باش ندير اوتبوت. وإلا بغيت نمشي افيك اون فيتاس ان بو بلو رابيد كندير هاد الكورسور الزريرق وكنبدا نحركو مانيوالمون. فوالا هنا كنشوف كنتحرك رابيدمون و دو لا ميم مانيير اي اي او. وعندنا في هاد لو مونيتور هذا هاد لي دو بوطون هادو كي رومبلاسيو لو اي اي لو او. لاحظوا لو راكورسي ديالهم هنا سي ماركي لونطري سي اي، ماركي لا سورتي سي او. الوغ غادي ندير اي اي او، سي ليكيفالون، سي ليكيفالون ديال لي راكورسي اي اي او. يعني الا ما بغيتيش تستعمل اي او او تستعمل هاد لي دو بوطون، مي بيان سور تكون في لو مونيتور سورس. وهنا عندي بلاي وعندي دو بوطون اخرين هنا في هاد لو ليكتور باش نركولي ايماج بار ايماج، كنزيد ايماج بار ايماج ولا كان افونسي لقدام ايماج بار ايماج. لو راكورسي ديالها هي فلاش غوش فلاش دغوات.
les flèches droite et flèche gauche كيخليوني نزيد image par image à droite ou bien à gauche. حويجة أخرى في هاد لو مونيتور c'est que ici عندي la possibilité أنني كنقدر نختار la qualité d'aperçu. هاد la qualité ici d'aperçu ما كتأثر حتى بشي شكل من الأشكال على لو ريزولتا فينال اللي غادي يخرج لنا في البروجي. سي جوست هنا لا كاليتي باش كتشوف لو كونتوني ديال لي روش ديالك، يعني كنستعملها إلا عندي دي روش افيك ان ديبي تري élevé افيك اون كاليتي مجهده، كنضطر ان الا كنت ما كنقدرش نتفرج ما كنقدرش نشوف لو كونتوني كنهبط لا كاليتي شي شويه. لو 1 دوزيام هي النص، ولا لو 1 كاتريام سي كومبليتمون لو 1 كار، يعني الربع ديال لا كاليتي. بيان سور هنا خصني ديما نخليها انتغرال حتى كنلقى بان لي روج ديالي كيتقراو متقطعين ولا عندي فيهم شي مشكل، داك الساعه كنهبط لا كاليتي شي شويه. اخر حويجه غادي نشوفوها في هاد الحصه ديال لو ديروشاج، غادي نرجع لو بروجي ديالي وغادي نحل هاد لو شوتي اللي سميتو اي تي دبليو وهذا، وغادي نبدا بهاد لو فيشي ديال اود 01. غندير عليه دوبل كليك باش نشوفو هنايا وغادي نبدا نسمع. Action. الوغ بيان سور داك لو مو اكسيون ما نبغيش يتسمع في المونتاج ديالي. Action. الوغ غادي ندير غنتحرك Action. وغادي نوقف وغادي ندير اي باش انني نولي غنبدا من هنايا من مور ما قال اكسيون. Donc, Ascamedia est une jeune société qui a 2 ans et demi, 3 ans à peu près. Au départ, on l'a montée à 2. Alors بغيت نحبس عند هاد اللقطة اللي قالت فيها au départ on l'a monté à 2. alors غادي ندير او. très bien. alors هاد القطعة هادي عجباتني، عندي بها الغرض، ناوي ان شاء الله نستعملها في المونتاج ديالي. فين بالضبط باقي ما عنديش فكرة، هي بعدا دابا وانايا كنديريوشي وانا كنتفرج هاد القطعة هادي عجباتني بغيت ناخدها. Et puis après, on a monté Ascamedia pendant 1 an et alors supposons مثلا فاش غتقول pendant un an et demi بغيت نبدا من هنا عاوتاني. pendant 1 an et demi, on est restés tous les deux. alors بغيت ناخد هاد القطعة هادي. المشكل إلا فكرت أنني ندير يا إما لو راكورسي إي يا إما هاد لو بوطون اللي كيعطيني إي، إلا درتها ça va annuler le premier point d'entrée point de sortie que j'ai déjà créé. يعني أن Adobe Premiere في المونيتور سورس ما كيسمحش ليا ناخد كتر من بوان دونتري واحد و بوان سورتي واحد، يعني عندي الحق ندير مرة واحدة input output ونستعمل داكشي. ما يمكنش ليا أنني في لو ميم بلان ديالي ناخد بزاف ديال لي input et les output. alors شنو لا سوليوشن؟ لا سوليوشن اللي كاينه في Adobe Premiere هي سكون ابل لي سوز éléments. لي سوز éléments كنلقاهم يا اما في كليك دغوا créer un sous élément غنديرها كيعطيني نفس سمية الفيشي وحدها سوز élément 001. جو في غاردي هذاك السمية. وهنا عندنا واحد لوبسيون حتى هي مهمة، سي ليميتي لي راكور او ليميت دو سوز élément. إلا كانت كوشي من بعد في المونتاج غيكون صعيب عليك أنك تعاود تزيد في هاد الاوتبوت ولا في هاد الانبوت، يعني بحال اللي كيعطيه لك بحال ان بلان مصور بحال هكاك. انا جو بريفير نديكوشا، يعني شخصيا انا ديما كنحيدها باش كنخلي لراسي اون بوسيبيليتي انني نعاود نخدم على هادشي في لا تايم لاين ديالي. بيان سور كاينه لا ميثود باش انك تكوريجي لو بروبليم، ولكن باش ما نكثروش في لي ديتاي من الافضل حيدو هادي. alors une fois كندير اوكي لاحظوا شنو دار لي ادوب بروميير، زادني هنا ان اوتر اليمون، يعني بحال قلتي شي بلان اخر تصور حتى هو، يعني كيبدا منين درت انبوت وكيسالي فين درت انا لو اوتبوت، يعني فيه كله دابا 6 سكوند. هي هاد القطعه هادي هاد الانبوت والاوتبوت حولها ليا لان اليمون الان ميديا. دابا غادي نقدر نجي عاوتاني هنايا غندير انبوت وحده اخرى وغنسمع. Pendant 1 an et demi, on est restés tous les deux. Et puis là, ça fait 1 an, tout ce qui est prestations institutionnelles, donc les films corporate. Alors je vais m'arrêter sur le mot film corporate وغادي ندير او عاوتاني output. au lieu باش ندير كليك دغوا غادي ندير لو راكورسي ديال هاد لوبيراسيون، هو كوموند او في الويندوز كنترول او كتعطينا كريي ان سوز اليمون. زوين هاد لو راكورسي تعقل عليه، لان الا كنتي غتخدم بزاف بهاد لي سوز اليمون من الافضل تعقل على لو راكورسي ديالها، وما كاينش هنايا، ما كتلقاهش مكتوب هنايا لو راكورسي.
commande U, contrôle U في Windows كيعطيني هاد لي سوز éléments ديالي. C'est une méthode très pratique باش ان بلون الا كان طويل تاخد منه بزاف ديال القطات وتخليهم حتى تلقى فين غادي تخدم عليهم في المونتاج ديالك. الوغ الا بغيت دابا هادو نخليهم هنايا ما كاينش مشكل، بغيت نحطهم مثلا في شي شوتي، دابا هنايا راه ساهل عليا نلقاهم لان هما هادو، ولكن فاش كيكون عندي بزاف ديال لي روش كيصعب عليا نلقاهم. شنو كندير؟ كنجي لهاد البلاصه ديال لا ريشيرش ايسي، وهنا نكتب اي مود ريشيرش واخا ماشي بالضروره يكون كيبدا به هذاك لو فيشي ديالي. يعني نقدر نكتب هنا مثلا نيكولا درتها ال ا اس غيعطيني نيكولا، يعني ماشي بالضروره نكتب لو مو كامل. لا كتبت شي طريف منه كيعرفوا ادو برومي. الوغ هنا شنو كندير انا دابيتود؟ كنكتب هنا سو، وانا عارفهم بانهم كلهم عطاهم في الاخر سماهم سوز اليمون. الا كتبت سو غادي يعطيهم ليا هما قرابين ليا. نقدر دابا باش نزيد ننظم الخدمه ديالي هادو غنجرهم ونحطهم سور ان شوتي، نسميه مثلا اود فافوري. وبيان سور شنو خصني نجي ندير دابا هنايا؟ غنجي لهاد لا باغ دو ريشيرش و il faut supprimer هاد لو كريتير دو ريشيرش، سينو ما تشوف حتى حاجه في البروجي ديالك. كليك عليه باش يرجع كلشي عندي. فوالا عندي دابا هذا هو لو ميديا الاصلي اللي خدمنا عليه، وهنا عندي ان بوتي دوسيي الا دخلت له فيه هذاك جوج القطات اللي انا خدمت عليهم، لو انبوت والاوتبوت ديالي اللي انا صاوبتهم. très très pratique comme moyen de déruchage sur Adobe Premiere. Bien sûr كان شحال من واحد غادي يقول لي مسيو علاش ما هبطناهم نيشان لهنايا؟ غتهبطهم نيشان لهنايا الا كنتي انت بادي ديجا لو مونتاج ديالك، بويسكو دابا حنايا يلاه كنديروا لو ديروشاج باقي انا ما عارفش تماما لو مومون بالضبط فوقاش غنستعمل هاد جوج ديال الطروفه هادو، هاد جوج ديال القطات باقي انا ما عنديش فكره فوقاش غادي نستعملهم في لو مونتاج ديالي. الوغ لا سوليوشن هي لي سوز éléments.